بيوتيوب زي أنا دي سرحكو تاريخ دخن بلو وي أنا إذا حكمكو سيف نحنا هنا حكيمنا يو إلهم زتزاربو بيوتيوب زرقو حواسبات اللو أبقلقات أمكوانا تا حدا بيوتيوب تزرق حسب بأكل دوي للزراري بيو مكنياتو أبي بوتا ماس بخمي حكيم كايو إليه خملس اللي يكالن إذن نا يوتيوب شقاتيو زتقبره تاريخ مبلشاو سلازخونه كل سب نخمزة عينة تاريخ كفلطون كما زازنون كخلالو الرأي كبرحو شمكان دحر بايتاخان مالت جيجناتك هذا لاي مخان كافلتي جن بحفشو مثلا تسب كتلاليو شمكان قرب زنبركاي بوتا صحابي الكاغنت لي الرأي صبوق يقني لنا زعدل بمهبكا أنا زل عالم بينا بهال زل عالم بينا منالبات أب كفل سراوي 39 أب 4 حدن مالتيو أب كفل سراوي 39 تدبزح جزئي أب عصبي حليفية بدحريو زي سلستي ورارات زنبرة أو تخافيله دحر زي سلست ورارات كا نلخو هجي أب نيزرلاند ركب مالتيو الرأي صبو بزعتي عنتو يزبل كاي كوار حيزي اللوخن ديقن بزعباتا وعلو ناي أب عصب زنبرت مستي نايتي ودي حدو مروخ ناي إيتوبيا الله يومنات بتعمل زفوتوا أرسيا هزبي إرتراون بتعمل زخبرا مخناتو ناي جيجننت ناي سراويتنا مجلسيا سلايسي بعلو خجلت الكاخلو الله يومنا مالت أساسي يومنا ويكا تسعويتو ملنا مالتي مو أوزو على جيجنا خمبوهان كامتنسي نتا معالتي مسو مساخاز نور وسط مسو ما تحايس كاخت قلت لي الرأي صبو زي الله يومنا تباهلو تتقيسو دلو ودي أب سالساي وراريو تي نقراقاتيمو أنا أهادو 39 عند 4 نيرة أب تبزيتي أب 37 شعينا أب توكيناتي تماريخ كمارخ نكلو مس بزحات بصوتو تماريخنا تماريخو مصيو مس مصخا سو تاريمو سلازنبره بأزستي ناتي أزست مالتيو نخحكمو تنغيرني اوكي كمت ترى تحكيمو ها كمتي أب بزح أقاطعميتات تገልጸ أتاو خوينو مالتي وقنا أقاطعمها خالوت سبات أبتاع وعلوتي أنا حناينا نيرنا نحنا حكيمنا يو مجمر تازا حكومكو يلوم زاربو أب يوتيوب سمعنا بس قاطعمي أتوم أب يوتيوب دلتهم زاربو مبزحسو كزي زي وعلو مزاربو جاغانونا بوتهم كلو ساتهم جن ناتهم تاش مسل زغبرو نعنو مقلع ولا كون احنا زغيرنا ناي مبال بحال انت زيبلنا مملاس جن صبو سلا زخونه ابينا ساعات ابتا ناي مجمرتا موغات دي خاص خايا اسكاي وي ساب ناي ابينا بوتا خان يركا ناي بوتلون دي خان يركا ناي برغد دي خان يركا اغار حكيم خان يركا ناي كفل سراو دي خان يركا ابي خان يركا تاز نبركا ابي خان ناي مجمرتا دي خاص حكيم كا يا بتخكل أنا ناي مجمريا حكيمي حكيم بطولوني نيرة استاف حكمنا بطولوني أب 37 أب قدم تجنبارينا نيرنا نزمت قدام يستوق أسب نحنا هنا نحكمه بزحات بتصوتي مالتيو نمقلاص أكل أب قوني مرعوي زبال نيرو بزحات حكايم أبالاتي كانيرو كم بعل بارلو حد بهالو يوناس بهالو ود زمان زبهالو أبالات نيرو مني أوينا نحكمو نيرنا نزخونه وقوع مالتيو أبتقند بوتا مالتيو عندنا 37 نيمان كاب صرغيا نيمان أوينا نيرنا زسبزي كم كلهم بصوتو مس حدا برجيد حدا غانتا زخون يوم تماريخهم مس مصه نسمو قاعتو بزي كباب افنچو سلازنبره ولاو نخت حكمو اصقامي تبوتاتي منالبات اندحريخمو
እቲ ኣተሓኻኽማ ይቕለጥ እዩ ምክንያቱ ደም ብዝሕዝ ነይርዎ ድሕክኾ ነገር ስለ ዝነበሮ ናይቲ ማህረምቲ ብዙሑን ክዕገስ ኣይከኣለን ብዝኾነ ከምቲ ድሪኢኹሞ እቲ ተሓኪሙ ኣብ መወዳእታ ከዓ ኣብኡ ኢንተርቪው ተገይሩሉ እዚ ኣላሂዮምና ዝብል ቃላት ኣብኡ ዝገለፆ ቃላት ኣነ ብኣካል ጠጠው ኢለን ከለኹ እዩ ብጣዕሚ ደስ ዝብል የቀነልና ክብረታ በልና ግን ባዕልኻ እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ሲ ክዝክሮም ይደልየ ኣብታ ቦታ ዝነበሩ ምሳይ ዝነበሩ ትብሎም ሰባት ኣለዉ ፅቡቅ ነይሩ ኣሃዱ ሙሉእ እንድዩ ኣብኡ ዘሎ ድሓር ብዙሕ ኣሃዱታት ኢና ነርና ኣብኡ ብዙሕ ክትገልፆውን የሸግረካ ምስቲ ብዝሒ ሰራዊት ዝነበረ ግን እቶም ኣባላትና ኣባላት እንዳ ኣርባዕተ ምስ ኣጋር ሓካይምና ምስ ሓካይም በጠሎኒና ዘዝተወግኡ ውግኣት ናባይ ይመፁ ኣነ ሕክሞም ምስ ብፆተይ ኮይነ እቲ ክሪቲካል ዝኾነ ወይ ዝበርትዖ ምልክትን ናይ ብርትዐ ፅሑፍ ጌርና ኣብ መኪና ስቀል ይኸይድ ብቁልጡፍ ይኸይድ ማለት እዩ እቶም ኖርማል መውጋእቲ ዘለዎም ከዓ ብስነ ስርዓት ኣባና ሓኪምና ናብ ናይ ክፍለ ሰራዊት ሕክምና ነሰጋግሮም ማለት እዩ እቶም ብርትዕ ዝበለ ግን ዳይሬክት ናይ ግንባር ሕክምና ይሰጋገሩ ተኺሎም ከዓ ነስመራ ይኸዱ ነይሮም ምናልባት ከም አንቶበይ ክምልሰልካ ደይከኣልኩ ብዩቲዩብ እዚ ኣነ ዝሰራሕክዎ ታሪክ ዶ ክንብሎ ወይ ኣነ ዝሓከምክዎ ሰብ ንሕና ኢና ሓኪምናዮ ኢሎም ዝተዛረቡ ብዩቲዩብ ዝዘርግሕዎ ሰባት ኣለዉ ኣብ ገለ ኣጋጣሚ እኳ ነታ ሓደ ብዩቲዩብ ዝተዘርግሐ ሰብ ብኣካል ደው ኢለ ዘራሪበዮ ምክንያቱ ኣበይ ቦታ ማኣስ ብኸመይ ኢኻ ሓኪምካዮ ኢለዮ ክምልሰለይ ኣይከኣለን እዚ ናይ ዩቲዩብ ሸቐጥ እዩ ዝተገብረ ታሪክ ምብልሻው ስለ ዝኾነ ኩሉ ሰብ ንከምዚ ዓይነት ታሪክ ክፈልጦን ከመዛዝኖን ክኽእል ኣለዎ ዋው ክብረት ሃበለይ ብዝኾነ ኣብ ካል መዓልትኻ ብሰፊሕ ረኽበካ ኸውን የቐኒየለይ እንኳ ኣብዛ መዓልቲ ሰማዕታት መዓልቲ ጀጋኑ ኣብፅሓካ